مرحبا عم. يا اهلا وسهلا. كيفك؟ والله الحمد لله. شو بيقولوا لك؟ شو اكثر جملة بتسمعها من العالم؟ بسمع بيشبهه، لا مو هو، هو مو هو، هو هي اكثر شغله يعني بسمعه. طيب هو مو هو عن مين؟ والله ما بعرف، انت قولي. انت قولي عني. ما رح نحكي مين، خلي المتابعين هن يقولوا لنا مين بتشبه، شو رايك؟ ايه ماشي. لك حتى طريقة الحكي نفسها. ما شاء الله حولك عم. شو بتشتغل عمو؟ والله انا يعني بشتغل فنان. فنان. طيب احكي لنا شي جملة لكان، اعطينا شي قصة بتعرف تعملها هيك كفن. كفن؟ هلا ما بتزبط، حوالينا عالم. لا ما لكن والله يعني ليك العالم كله عم تطلع علينا. لا الفنان ما بيستحي من العالم. هلا هو ما بيستحي، بس انا بستحي. ليش؟ لسه ربع فنان، لسه مو فنان كامل. طيب شو بدك تذوقنا من هون؟ هلا ها تمر هندي. تمر هندي. مساويته معلمتي فطوم بالاوتيل. يا عيني يا عيني، معلمتك فطوم. ايوه، وهي الورده هي هديتني اياها. هي هديتك اياها؟ وهي الورده صديقي ابو عنتر. يا عيني، تبع عيد الصداقة هي. يا عيني. ايه عرفتيها؟ شايف كيف فتنا بالجو؟ ايه والله. طيب شو بتقلها لمعلمتك فطوم؟ بقول لها فطوم فطوم فطومة، خبيني ببيت المونة، لما بكره بيجي البرد ما لي غيرك كانونة. شو حبيتي بنص نصيص هالبرزان، وراسه من دك البستان. خلص حاجة بقى. أنا مبسوطة. طيب بالغنية؟ لك يضرب الحب شو بيزل. ايه والله يضرب الحب شو بيزل. طيب خلينا نسألك سؤال، برأيك قديش الدخل المناسب للحياة المتوسطة بسوريا؟ هلا ليكي يعني الدخل يعني يعني مليون بينصرفوا، مليونين بينصرفوا، 500,000 بيروحوا، كل واحد على حسب بقى معك 500,000 للمليون، مليون ونص هيك يعني. هي بشو بالشهر؟ ما كان ايجار بيت، عنده ايجار بيت الواحد. اي يعني بدك تقريبا فوق المليون ونص او مليون، مليون ونص. اي يعني تقريبا. تمام. هي اذا كان كم شخص في العيلة؟ يعني شخصين، اب وام وولد او ولدين هيك. مزبوط. أي. طيب وبرايك انت الشعب السوري كيف عايش؟ والله هلا انت عم تساليني سؤالات ما بعرف، وانا يعني الي 7 8 سنين برات البلد. حلو، وين كنت؟ جديد بتركيا كنت. بتركيا، وكيف رايك؟ جديد جاي لهون يعني، يعني ما لحقت اعرف ايه اتاقلم مع المصاريف والوضع عرفتي كيف؟ فهمت عليك. أيه. وبرايك شو الاختلاف بين هون وتركيا؟ هلا هون احلى، طالما بلد الواحد تبقى احلى بلده. ايه ما بنقدر ننكر جمال تركيا، حلوة تركيا. اكيد طبعا. أيه. خلينا نختم المقابلة بشي جملة او شي غنية ثانية تغني لنا اياها. والله؟ ايه والله. الطمع بالدين مو الاغاني. طيب ماشي. دراويش دراويش يا خيي دراويش على الخبزة وال، لا بدي غني لك، طولي بالي، هي غنية مني انا. okay. انا اللي بغنيها. خلص okay. وصرنا بدولة عصرية حرة وديمقراطية، كل واحد ياخد حقه ما عنا محسوبية. صرنا بدولة قانون والحاكم قلبه حنون، المواطن صار ممنون من هالعيشة الهانية. صار في عنا عدالة، سكرنا سوق البالي، ما عاد في عنا زبالة، هربوا كل الحرامية. شلون حلوة؟ كثير حلوة، شكرا كثير لك عمو، أنا كثير انبسطت بوجودك معي. الله يكرمك، وأنا كمان.